مرحبا متابعين الكرام، عواشركم مبروكة. اليوم جبت لكم الحلوة ديال اللوز مذاق ال pistache وغتسبق بال ganache. هذه خدمتها معكم كذا مرة اخوان اخوات بالسمسم الابيض، غير هو الاختلاف اللي كاين هذه المرة هذه هو في العقدة، عملناها مدورة وعملناها على شكل boudin طوالين، يعني جوج الاشكال. حتى في الزواق غادي نعملو الزواق اللي بغينا. les boudins كنقطعهم بهذا الشكل. بالنسبة للمكونات راه اللي اختلف هذه المرة هو غادي نعملوا العقدة ديال ال pistache، يعني كتجيبوا كريمة pistache نوعية ممتازة كتخلطوها مع المقادير اللي déjà عطيتها لكم، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، راها عندنا في الفيديوهات السابقة. كنحضروا ال ganache كنت خدمته معكم طبعا. اللي بغى نخدمو معاه مرة اخرى يخلي لنا التعاليق ديالكم، راه غادي نعطيكم المقادير مضبوطة. ganache ناجح وحتى في المذاق كيكون رائع صراحة. كنعملوه في la poche وكنزوقو به الحلوة ديالنا. نعملت هذا الشكل هذا، يعني شكل بسيط، زوقنا بهذا الشكل هذا وزوقته عملت من فوق منه جويهرات ديال ذهبيين باش نبقاو في نفس le thème، من بعدوش في الزواق. بالنسبة للزواق الاخوات الاخوان، دائما كنقول لكم يعني كل واحد يزوق اللي بغى والمتوفر. ممكن تعملوا حبات ال pistache من الفوق، ممكن تعملوا يعني اختيارات متعددة، ممكن تعملوا الكاناج في مذاق pistache، يعني كاناج يجيكم اللون ديالو pistaché. انا قلت بما ان الحلوة غتكون اللون ديالها pistache، من الاحسن يكون ال ganache chocolat باش كيعطي ديك اختلاف الالوان واختلاف المذاقات. جربوها الاخوان الاخوات، راه غتعجبكم، انا متاكد بزاف. شوفوا كيفاش النتيجة كتكون رائعة ومرضيه، والنتيجة يعني كتكون في المستوى، يعني حلوة يعني تستحق انكم تجربوها. اذا عجبكم الفيديو اخوات بارطاجيو وعملوا لنا اشتركوا في القناة، كل ما نستحق، عطونا التعاليق المزيونه ديالكم. مع تحيات حلويات عروس الشمال.